واش حنا اللي كيطلعوا عند سعيد الشرعي ما كيقدروش يقولوا ليه دير لنا موضوع العشريه السوداء باش الجزائريين يطلعوا يدافعوا؟ حنا واش ما قدرناش نديروا هادي؟ واش سعد الشرعي براسو ما لقاش باش ياكل الخبز حتى كياكلوا غير بالمواضيع ديال المغرب؟ واش حنا ما كنقدروش نعطيو اوامر للشرعي باش يدير المواضيع ديال البلدان اخرين وهما كيعطيوه يدير علينا حنا موضوع وحنا حالين فمنا وكنطلعوا تما كندافعوا؟ علاش غنبقاو ديما يوميا على الدفاع كندافعوا على الوطن ديالنا؟ طلع يا بنت المملكه انت جاوبي. سي بوشتا، شوف، السعاد الشرعي حنا عارفينه واحد المدلول اولا، حيت الرجله ماشي هكاك، ماشي الرجله. نطلع انا عند الشرعي، الشرعي راه ما خصوش بعدا. علاش كيهضر على بلادي؟ حيت فيها فلوس، حيت فيها فلوس. ولكن المدلولين، انا فاش عاد نمشي عند الشرعي نبدا ندافع على بلادي، ندير المنصة ديالي ولا نطلع عند ولد بلادي، ولا بغيت الجزائري يجي عندي انا وانا نشرح له، ماشي انا نمشي عند واحد البراني باش هو يبقى ينزل فيا ويبقى يقول لي اسكت ولا هود انت الا ما عجباتوش هضرتي. ومن غير هذا الشيء، هذا السيد راه غدرنا اول مرة جا المغرب وثاني مرة جا المغرب. اذا الا دارها لك المرة الاولى والثانيه، اش كتسنى من الثالثه؟ هذا تابع الفلوس وتابع يجيبو ان عيين على السعودية ممنوع منا، على الامارات، على ما صور منهم حتى حاجه، ما حاشاوهلوش، ما داوهاش فيه. هنا تعطاتو قيمة داخل المطار، ملقين له مش مثل الورد كل مرة. انا كنعرف الورد كيتلقى على العيالات، واش فهمتي؟ مني ولاو يديروه في العماريه ولاو مكبرين له الشان ولاو يسربيو عليه. اذا راه دسروه ولقى الماكله. نهار ما يلقاش الفلوس في المغرب غيزيد بحالو. شمال افريقيا حتى هي خاصها فيها ممالك اللي خاصو يضربهم. وحتى في الفيديوهات ديالو حنا كنا كنشوفوا السب في صاحب الجلاله والتشكيك في النسب الشريف. اسعد الشرعي، كنطلعوا حنا كندافعوا ماشي كنهاجموا. شكون اللي جعلنا حتى كندافعوا؟ واش اسعد الشرعي اللي اختار ديما يدير علينا موضوع باش ندافعوا حنا؟ واش حنا اللي ما كنعرفوش نعطيوه المواضيع كما كيعطيوهم ليه العدو باش ندافعوا حنا يدير هنا حنا موضوع؟ واش حنا ما قدرناش نديرو نقولوا ليه دير لنا موضوع على العشريه السوداء؟ واش هو اللي هاد الشرعي اللي كيختار الموضوع ديال المغرب ياكل فيه الخبزين؟ هو اللي كيختار المواضيع، هو اللي كيختار المواضيع، وهو اللي كيبغي داك المواضيع تناقش كيف ما باغيها تناقش هو. الا نطي نتيا كتناقشي من غير داك الشيء اللي بغا هو كينزلك. مثلا هاد الاحداث ديال السماره تكلم عليها، علاش تكلم على هذاك الشيء ديال اليهود اللي كانوا صلاو في دكاله؟ علاش شعل الفتنة وباغي يهيج الشعب المغربي وباغي يخلق الفتنة مع ايران والجزائر؟ شكون كتدعم؟ راه كتدعم ايران.